لا بلاتي، ولكن قال دابا. لا، نحيي. خلي غلطني الفار ولا كنشوف اللقطة قدامي. راه مشى شافها. وترى شوف والوالده تجي دابا تشوف عندنا مع احترامي. تحية ليها. والله العظيم بالله، لا واسمح لي. دابا بلاتي، بيني وبينك فريق الرجاء الرياضي محتاج انه تعطيه بينالتي ولا باللعابه اللي عنده ما يحتاج انه ضربه جزاء. قرارات تحكيمية. بالنسبة لي لا، واحد حشومه. وحنا دابا يلا كنا كنهضروا دابا على كنهضروا على التحكيم وكنهضروا لازم. كاين مشكل، كاين مشكل، كاين مشكل مصطفى. راك كاع الاندية في المغرب كلها تضرات من القرارات التحكيميه. Oui. كاينين انديه. وغندخلوا وغنبقاو ديما نهضروا على التحكيم، ما بغاش يسالي التحكيم. مقابله سهله، ما فيها ضغط، ما فيها حتى شي حاجه. كيجي arbitre كيعلم، كيدير اخطاء بدائية في التحكيم، اخطاء بدائية صاحبي، ما يمكنش صاحبي. شوفوا اخطاء بهاد الطريقة هذه، بينانتي مع غتجيب 1000 واحد تقول لي هذا غيقول لك ماشي بينانتي، ولكن 1000 واحد ما يكونش رجاوي، حيت الرجاوي كلهم غيبان لهم بينانتي. غتجيب اي حكم وتقول لي شنو بان لك في هذه حمراء، حمراء هذه علاش معاي، وحده عيطتي عليها وحده ما عيطتيش عليها، عرفتي زعما ما والرجاويين زعما انا هضرت مع بزاف ديال الرجاويين، هضرت مع بزاف ديال الرجاويين وزعما منخرطين، وقالوا لي احنا ما محتاجينش l'arbitre يوقف معانا كاع، ما محتاجين حتى واحد يوقف معانا، حنا الرجاء ما يوقف معانا حتى واحد. ولكن فاش كتشوف بحال هاد اللقطة هادي كتقول ما يمكنش هذاك الشيء اللي راه نرجعوا عاوتاني انا وياك الحاج، هذاك الشيء ديال حدق.